لتحضير حلوى دواز لاتاي في ال moule مزخرفة وبطريقة سهلة ومقادير بسيطة واقتصادية، يلزمنا 3 بيضات، كاس زيت، كاس سكر، كاس مايزينا، 2 خمارات، ملعقة صغيرة la vanille، فرينة وكاكاو الحلو. مقاديرها سهلة وبسيطة. نحط البيضات ونضيف عليهم ملعقة صغيرة la vanille، ثم كاس سكر، نضيف الزيت، ندربهم مليح حتى يذوب السكر بالدراب اليدوي. هاد الحلوة تجي رائعة، جربوها على ضمانتي، تحمر الوجه قدام الضياف. وحنا نسا نحبو بزاف الحلوة اللي نديروها في بلاطو ونقسموها فقط. ندربها مليح حتى يتغير اللون نتاعها ويولي ابيض، ثم نضيف كاس مايزينا ونحرك. نضيف قرصة ملح وكاس فرينة ونحرك. اللي يحب يدير لها قشور الليمون تجي ممتازة به، déjà راه وقته. ومن بعد نضيف الفرينة والخمارة ونحرك حتى نتحصل على عجينة رطبة. العجينة تكون رطبة بهذا القوام، تقدروا تشكلوها وتحربشوها. نقسمها على 2، وحدة نخليها بيضاء وحدة ندير لها الكاكاو ونرجع لكم. يكون عندي عجينتين، عجينة بيضاء وعجينة بنية، يكونوا في نفس القوام ورطبين. نأخذ القليل من العجينة البيضاء، نصنع حربوش بيض وحربوش بني. لبست المول بورق الطبخ. ونحطهم في الوسط بهذه الطريقة ونكمل هكذا، بيض بني بيض بني، ونكمل بهذه الطريقة. هذا هو الشكل اللي نتحصلوا عليه في الأخير. شوفوا كي يجي راقي وجميل وسهل جدا. ما أخدش مني مجهود. نضغط عليها بيدي بهذه الطريقة. ندخلها للفرن حتى تطيب وتحمر. خرجتها حمروها مليح وماشي نزينها. تقدروا تخليوها هكا وتقطعوها مربعات ولا تزينوها بالمعجون. انايا في المولود راني خدمت اشكال نتاع الحلوى غير بهاد العجينة، لا سيما خليوها بيضة ما تحمروهاش بزاف. هذه بالنسبة للحلوى اللي غادي نوريها لكم في طاولة المولود، اشكال متعددة. نتمنى تتابعوني في تحضيرات المولود هادو كامل اللي راني نديرها لكم هاد الاسبوع داخلين في طاولة المولود. انا حبيت نزينها بالشوكولا، نتوما تقدروا تزينوها بالمعجون. بالنسبة للشوكولا انا درت علبة نتاع شوكولا ونص كاس حليب، نكبها عليها ونمشيها مليح. نزينها بالشوكولاته ولازم تكون حامية باش تمشى في سطح الشوكولاتة. غادي نزينها ب noix de coco في كل جزء. حطيت شوية noix de coco باش كي نقطعها مربعات تجيني في كل مربع شوية noix de coco او كوك، وانتم الاختيار ليكم، تقدروا ديروا قوقاو او كيما تحبوا. شوفوا الشكل ديالو شحال جا شباب، من الداخل يجي مخطط ومزخرف، تجي رائعة وتحمر الوجه قدام الضياف حتى للعائلة، ورائعة وسهلة بزاف وبنينه واقتصادية. درت شكلين، زوقتها بالشوكولاته وشوية noix de coco مربع، والشكل الثاني زينته بالشوكولاته وزينتها ب noix de coco. شكلين رائعين حلوين ما شاء الله، روعة، لذاذ وهايلين. واشتركوا معنا في قناتي وادعموني بتعليق و j'aime باش نزيد نجيب لكم أكثر وأكثر، وساعدوني بنشر القناة بين أصدقائكم باش نواصل معكم. وآخر الكلام، سلام.